لك يا مدام يا خانو، انا زلمه متجوز، متجوز من زهره، وزهره مو زهره، زهره كبكوبه شوك، قنبله، قنبله موقوته. شو هيدا؟ شو صار؟ ما تقلي بج الاذان. شو بج الاذان؟ انا ركبته بايدي، ركبته مزبوط. اذا بج بيكون في شي ماس كهرباء. في ماس كهرباء براسك، طالع الصوت من فوق، اكيد بج الاذان. ولهيدا اللي بيتكل عليك يا زيكو، معقول راسك بج الاذان؟ ايه اكيد ماس كهرباء، يلي بيفرط موتور بيقام مش رح يك علي اذان. انت اسكت. زهره شو هات؟ انت عايشه حبيبي؟ ايه انا منيحه، بج الاذان. هيدي بعد ما استرزقنا وهيك صار، شو بدي اقول انا للعالم هلا؟ ما نقصتونا يا جماعه، لا نجينا من العيون. طولي بالك، طولي بالك، طولي بالك، لا بقى تلعبوا باعصابنا، فكرت عمليه اغتيال او شيء قصه. يا جماعه ما تواخذونا، بج الاذان، بطل عنا مي سخنه، بدنا نضطر ناجل المواعيد لبكره الصبح، اهلا وسهلا فيكم بكره. لا انا مش فيل من هون والمي متليه. انا كمان اصلا دني شوب، بركي من بورد. لك لو بميه المجرير حغسل عندي. ماشي مثل ما بتريدوا. بك شي حياتي معصب؟ لا ابدا، بس راسي عم يوجعني شوي. طيب خد رقم وقف بالصف، هلا بخلي زيكو يدلك لك راسك بترتاح. ممنونك، شكرا، عندي شغل. ماشي يا زهره، بدك يعني وقف بالدور؟ ماشي يا انس، بدك تضلك كل النهار عم بتنظف قراجيل للنسوان، انا بفرجيك. احصل على عرض بدل شهر ثلاثه عند اشتراكك بشاهد.